السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا ما تنسوش تحطوا اللايك والاشتراك في القناة. لو انت مش مشتركة في القناة بتاعتنا اشتركي فيها عشان يوصلك كل جديد بإذن الله. وتعالوا شوفوا بقى واحنا بنعمل الكابوريا الحلوة قوي دي، شايفين شكلها ولا طعمها خطير؟ تعالوا يلا بينا نشوفها هنعملها ازاي. هنعملها مع بعض خطوة بخطوة بإذن الله. بس قبل ما نعملها تعالوا شوفوا اللحم اللي جواها، بسم الله ما شاء الله. والكابوريا نفسها كمان تقيلة، وفيها لحم يعني حلو كده، مش خفيفة اللي هي فاضية وكده. شايفين بنشيل الحاجات اللي بره ديت عشان نوصل للحم الابيض اللي جوه. هو ده بقى اللحم اهو زي ما انتوا شايفينه، وطعمه تحفه بجد يا جماعه. جربوا الطريقه دي وهتدعوا لي ان شاء الله. يلا بينا ندوق مع بعض، طعمها خطير. يلا بينا بقى نشوف هنعملها ازاي. عندي بقى هنا الكابوريا، هي غسلاها كويس جدا ومنشفاها. مش لازم تنشيف، عادي يعني. المهم ان انا غسلاها كويس. شايفين الكابوريا بقى؟ شايفين بقى الكابوريا عامل ازاي؟ شفتوا بقى الكابوريا الخضرا دي؟ تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي. معانا هنا 2 بصلة، 1 طماطم، توم مفروم، 2 فلفل، فلفل الوان وفلفل اخضر، واحد وواحد، تمام. وعندي تمام كده الطماطم والثوم كده خلاص. هحطهم بقى بنقطة زيت كده على النار. هشوح بقى كل الخضار ده على النار كده بنقطة زيت، بشوية زيت يعني. هشوحهم كده شوية لحد ما يتبلوا، عشان نعمل من الكابوريا شوربة حلوة. لازم علشان الشوربة بتاعت الكابوريا تطلع حلوة لازم الكابوريا تكون مغسولة كويس جدا. عندنا بقى البهارات: ملح، فلفل اسود، بابريكا، شطة، كمون، ليمون، واي توابل بقى انتوا عايزينها عادي ممكن تضيفوها اللي انتوا عايزينه عادي يعني. تمام كده. بعد كده بقى بنحط التوابل بقى. هبتدي بقى برضو ان انا اقلب عشان كله يختلط مع بعضه اهو. اقلبهم كويس كده لحد ما يدبلوا معايا. شايفين بقى الكابوريا اهي بعد ما غسلناها وخلصناها خالص. هنبتدي بقى ان احنا نحطها كده. بعد ما هنحطها بقى كلها هنبتدي ان احنا نديها تقلبتين كده حلوين. بعد كده نضيف عليها المية. اللي مش عايز يعمل شوربة عادي ممكن يكتفي بكده وتسيبوها لحد ما تستوى وخلاص. بس انا حبيت ان انا احط لها ميه عشان احنا بنحب شوربة الكابوريا وكده. هعصر عليها بقى الليمون اهو بعد ما حطيت الكابوريا كلها. هقلبها بقى بعد ما خلاص احط الليمون. هقلبها علشان انا مش عارفة احط. هقلبها قدامكم لان لازم تمسكي بالحلة كده وتفضلي ان انتي زي بترجيها كده، تفضلي تقلبي فيها لان ما ينفعش تقلبي بمعلقة. تمام. بعد كده بقى حطيت المية اهي. هديها تقلبتين كده، هزتين كده عشان تتقلب كويس. بعد كده هغطي عليها واسيبها تستوي. انا كده كنت بسويها علشان الكابوريا توصل للمية وتستوي. شايفين بقى بعد ما الكابوريا استوت؟ شايفين بقى شكلها؟ بسم الله ما شاء الله، شكلها تحفة جدا، شكلها حلو قوي. شايفين بقى الشوربة تحفة وطعمها يا جماعة فظيع، طعمها حلو قوي. هنجيب بقى كده المساكة وهنمسك بيها الكابوريا عشان طبعا هي سخنة ومش هتتمسك بمعلقة.
ونحطها كده في الطبق بتاعنا اللي هنقدم فيه الكابوريا. تمام، شايفين بقى الجمال، شايفين لونها الحلو قوي ده. خد واحدة كمان. وهنقدمها كده بالشكل ده. في ناس بتعملها غدا وبتعمل معاها جمبري بقى او شوربة سي فود او اي حاجة، وتعمل معاها رز احمر بالبصل. بس احنا كنا عاملينها ايه، كسناك كده، فاهمين؟ اللي هو مش غدا، حاجة زي تسلية كده يعني. شايفين طبعا هي لسه سخنة مولعة، شايفين الدخان اللي طالع ده. شايفين بقى الكابوريا اهي شكلها تحفة يا جماعة. طبعا مش عارفة امسكها قوي لانها سخنة جدا، هفتح واحدة معاكم، بس بفتحها بالراحة كده عشان برضو هي سخنة قوي. شايفين بقى، شايفين بقى من جوه عاملة ازاي، شايفين اللحم الابيض بتاعها. طبعا سخنة قوي من جوه اهي، اللحم الابيض بتاعها اهو. لو عجبكم الفيديو بتاعنا بقى، يا ريت زي ما قلت لكم في اول فيديو تحطوا لنا لايك وتشتركوا لنا في القناة وتقولوا لي في الكومنتات